بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مستمعي الكرام، أهلا وسهلا بكم في هذه الحلقة التي كنا قد بدأنا قبلها بالتحدث عن التنفس، وبدأنا بالتصوير في الطبيعة، وها نحن نتابع أيضا التصوير في حضور الطبيعة، ولكننا نصور هذه المرة ونحن نجلس، لأننا يجب أن ننتبه في حالة إجراء تمارين تنفس. تمارين التنفس في بدايتها أحيانا قد تؤدي إلى بعض التوتر أو بعض التنميل أو حتى بعض الدوار أو ما يسمى بالدوخة. فبداية أنصح كل من يبدأ بتمارين التنفس أن يجلس أو أن يستلقي على سرير مريح. بداية نذكر من البداية بموضوع التنفس. قلنا أن التنفس له جزءان، جزء بطني وجزء صدري. الجزء البطني هو الجزء الأكثر استعمالا، وهو الذي يستعمل للتنفس السطحي، والذي كان موجودا عند صغار السن أو عند الأطفال. والتنفس الصدري هو الذي يجب أن نبدأ بتمرينه ليساعد التنفس البطني. حتى نفعل ذلك أنصحكم دائما عند التنفس بوضع يدين على الصدر وإجراء التنفس. أنا الآن أجلس بشكل اعتيادي وأتنفس بشكل طبيعي. يجب أن ألاحظ هل يدي التي على البطن هي تتحرك أكثر أم التي على الصدر. طبعا غالبية الناس البطن يتحرك أكثر، وهذا مو غلط، يعني هذا الشيء طبيعي مبدئيا، ولكن يجب أن نطور هذا التنفس. ماذا نفعل؟ أولا يجب أن نفهم أن التنفس عبر الأنف هو التنفس الأساسي. شتان بين تنفس الفم وبين تنفس الأنف. طبعا أسأل الله عز وجل أن يعافي الجميع. الذي لديه مشكلة في التنفس من أنفه لا نقول له أنت لا تصلح، لا، نقول له شفاك الله وعافاك، وإن شاء الله تعالى تستطيع في المستقبل تنفس من فمك الآن. نبدأ بالتنفس بشكل سطحي وعميق، ثم نترك هذا النفس داخل الصدر، لا نخرج النفس مباشرة. وعندما نبدأ بإخراجه لا نخرجه دفعة واحدة، يعني ما كنت تنفسنا بهذه الطريقة. هذه الطريقة قد تؤدي إلى التوتر بدل أن تخفف من التوتر، وقد تؤدي إلى بعض المشاكل الكيماوية في الجسم والاستقلابية. الحل أو الطريقة الصح هي أن نرتاح ونفكر بكل ذرة أكسجين أو هواء سنأخذها. اعتبر نفسك الآن وأنت تراقب هذا التنفس من الأنف، البلعوم، الرغامة، الرئتين. هذا الهواء رافقه وتابعه بشكل دقيق، لا يعني تشرد. وعندما تشرد عد إلى الصفر. إذا شعرت أنك نسيت أين أنا أصبحت مو مشكلة، دائما مع كل تنفس خذ كورس مراقبة جديد. التنفس كما ذكرت لكم فيه شهيق وفيه زفير. الأطول هو الشهيق، والفاعل هو الشهيق، والذي يحتاج إلى طاقة وعمل هو الشهيق. أما الزفير فهو أقصر. طول الشهيق العادي هو بين الثانية إلى الثانيتين، من ثانية ونصف حتى إلى ثانيتين. أما الزفير فهو أسرع، يحتاج فقط إلى ثانية إلى ثانية ونصف. هذا إذا كنا نتنفس من الأنف. الآن القاعدة الأولى والأسهل لتمارين التنفس هي قاعدة 3-6-5، 365. كلنا نعلم أن أيام السنة هي 365 يوم. أمر بسيط إذن لنعتبر بهذه الأرقام الثلاث. 3 مرات باليوم خذ نفس وطلعه 6 مرات بس، وكل مرة خليه بصدرك 5 ثواني. بنعيد 3 مرات باليوم، هي سهلة، صبح وظهر وبالليل. 6 مرات فقط، 6 دورات تنفسية. ماذا نفعل؟ نفعل في الدورة ما يلي: أنا الآن أعد إلى 5، ولكن ممكن أيضا أن أتكلم أقول 1 2 3 4 5. المهم أن يبقى الهواء في صدري بشكل جيد، ثم أخرج الهواء بطريقة زفرية، نفخ أو بشكل بطيء، لا تخرج الهواء بسرعة. هذه الطريقة تكفي. هذه إن اعتمدتها
تحسن التنفس بنسبة تزيد عن 65 إلى 70% حسب كل دراسات العالم. التنفس 3 مرات في اليوم، اجلس في مكانك وخذ تنفس كما قلت لك 6 مرات شهيق وزفير، وهذا الشيء رافقه بانتظار 5 ثواني على الأقل. طبعا كلما انتظرت أكثر كلما دربت صدرك أكثر. إذا أتنفس أحافظ على النفس في صدري، ثم أبدأ بالزفير. الأفضل وأنت تجري هذه الطريقة أو هذا التمرين أن تضع يدك على بطنك وصدرك، ثم ترى التنفس بطني الآن. عندما يمتلئ البطن نبدأ بتنفس صدري. لذا نحتاج نحن في التنفس أن يبقى صدرنا مستقيما، لا تجلس وأنت منحني أو أنت مضطجع. خلي ظهرك مستقيم وخذ وضعية مريحة وطبق هذا التمرين، وإن شاء الله تعالى ستجد من هذا التمرين فائدة عظيمة. تمرين آخر، يمكن أن نتنفس من جهة واحدة من الأنف، زفير من جهة واحدة. ولو كان هذا الشيء صعب، ولكن هذه الطريقة يجب أن نتبعها، ونحبس النفس ثم نخرجه بشكل بطيء، إما من نفس الأنف أو أن نتناوب بين الأنفين. التنفس عبر الأنف بحد ذاته يؤدي إلى الهدوء والسكينة. التنفس عبر الأنف فقط دون شيء آخر يساعد على الهدوء، فما بالك إذا طبقته بطريقة البطيئة وبطريقة الضغط. إذن التنفس من الأنف قدر المستطاع، وخاصة الزفير، وإخراج الهواء أيضا من الأنف، ولكن ممكن نخرجه من الفم ولكن بشكل بطيء. الآن بعد أن نجري هذه التمارين ونراقب صدرنا وبطننا، نسأل نفسنا متى أنا أحتاج إلى هذه التمارين؟ متى أقوم بهذا الشيء؟ هل هذا الشيء يحدث بشكل طبيعي؟ طبعا هذا الشيء يمكنك أن تجريه بشكل طبيعي كل يوم كما ذكرنا بأول تمرين، ولكن قد تحتاج أحيانا لهذه التمارين بحالات خاصة. ما هي هذه الحالات التي نحتاج فيها إلى تمارين التنفس؟ في أي شيء فيه شدة. أنت الآن في صدد إجراء مقابلة للعمل، أنت الآن قبل امتحان، أنت الآن متوجه إلى بيت عمك لطلب العروس. مهما كان السبب الذي تشعر أنه يوترك، قبل البدء به خذ فترة استراحة 1 دقيقة فقط أو 2 دقيقة، اجلس في مكان مريح ثم تنفس بعمق، ودع الهواء في صدرك واتركه 10 ثواني، ثم ازفره بشكل مضغوط، نفخ. قم بهذا التمرين 5 أو 6 أو 7 مرات، وستجد إن شاء الله تعالى أن حالتك كلها ستهدأ، جسمك كله سيهدأ. طبعا هذه التمارين التي أقولها يتقدم عليها ويفضلها أن تقوم بإجراء الرياضة. يجب أن لا ننسى المبادئ العامة. أنا أتحدث عن التنفس الآن، ولكن هل ممارسة الرياضة أفضل أم التنفس فقط؟ لا طبعا، الرياضة هو الأساس. عليك أن تبدأ الآن أن تفكر بطريقة لجعل الرياضة جزء أساسي من حياتك. عليك أن تبدأ بالرياضة، سواء رياضة بسيطة أو متوسطة أو عنيفة، ولكن لا أنصح برياضة عنيفة وأنت غير متعود على الرياضة. دائما ابدأ بالتدريج، ولا ترهق نفسك ولا تؤذي نفسك. إذن الرياضة أولا. ثانيا الاعتياد، يجب أن تضع لذلك برنامج، لا أن تترك الأمر على الغارب. يجب أن تمارس الرياضة وأن تتنفس بشكل صحيح وأنت تلعب الرياضة. الكثير من الرياضيين الذين يجرون بعض التمارين الخاصة بمثلا التمرين السادس أو رفع الأثقال، تجدهم يعني يحبسون بعض أنفاسهم فترة طويلة، وهذا شيء غير صحي. يجب عليك أن تتنفس بشكل صحيح، وخاصة أثناء التمارين التي فيها يعني استمرار، مثل التمرين السادس. إذا واحد عم يلعب التمرين السادس اللي هو ضغط الصدر، ممكن يضل 5 دقائق عم يلعب التمرين، فيجب أن يتنفس بشكل جيد فيه. أيضا أنصحكم بلبس الألبسة تكون واسعة ومريحة، ويفضل لبس الألبسة الرياضية، لا تلبسوا ألبسة ضيقة وأحزمة ضيقة ثم تبدأ بممارسة التنفس أو الرياضة. أيضا اختاري أخت الكريمة المكان الصحيح.
لا تقومي بإجراء هذه التمارين بأي مكان، ولا تفكري فيما يحيط بك. فكر أخي الكريم بنفسك في هذه اللحظات، فكر في نفسك، فكر في تنفسك، وإن شاء الله تعالى ستجد النتيجة. أعود فأقول: أولا، الإنسان فيه مجموعة كبيرة من الأحاسيس والمشاعر، ولكن أيضا هو لا يستطيع التركيز على كل شيء بآن واحد. لذلك إذا أنت جلست وركزت مع تنفسك فستنسى حتما مشاكل العالم وستضعها إن شاء الله خلف ظهرك. هذا أولا. إذا عندما تتنفس وتفكر في تنفسك إن شاء الله تعالى ستطرد الوساوس وستطرد القلق، وإن شاء الله تعالى ستنام نوما مريحا وستقوم إلى عملك بشكل أفضل، وهذا شيء مؤكد. إذن أولا التفكير. ثانيا، نحن إذ نتحدث عن التنفس ونقول أن التنفس له دور كبير، لا ندعي أن التنفس بحد ذاته هو علاج كما رأيت وسمعت في الكثير من الأقنية. وأنا عندما أحضر أي فيديو صدقوني أراجع الكتب وأراجع المراجع وأراجع أيضا ما يقوله البعض، فأتفاجأ أن هناك من يقول أن التنفس يشفي من التصلب اللويحي، وأن التنفس يشفي من سرطان الثدي. هذا كلام اعتباطي، هذا كلام يعني يضحك به السحرة أو المنجمون على السذج. لا تكونوا من هؤلاء. التنفس هو جزء أساسي من حياتك ومن حياتك، وهو الجزء الأساسي الذي يقوي مناعتك والذي يجعل جسمك مستعدا لتقبل المرض والانتصار عليه. أنا أقول كما بدأنا في هذه السلسلة إن حرب على السرطان، ولكن كلمة حرب كلمة مزعجة، ولكن نحن نمارس هذه الحرب بمتعة. ماذا فعلنا؟ قلنا لكم بالبداية اشربوا الماء، والآن نقول لكم تنفسوا بشكل صحي. هذه هي أسلحتنا في هذه الحرب على هذا العدو الشرس الذي هو إما سرطان الثدي أو أي مرض آخر. مناعة الجسم هي الأساس، شرب الماء والتنفس. وأتمنى منكم جميعا أن تتفاعلوا مع هذا الفيديو وأن تطبقوا هذه التمارين التنفسية معي حتى تحصل الفائدة وتعم. وأرجو منكم أيضا كما أسألكم دوما أن تقوموا بنشر هذا الفيديو إلى من تحبون من أصدقائكم، وخاصة ممن لديهم بعض المشاكل التنفسية. وأيضا لا تنسونا من الإعجاب والمشاركة، وإن شاء الله تعالى نتابع في هذه السلسلة التي أعتبرها من أفضل ما يمكن أن يقدم عبر هذا البرنامج الصحة والحياة، لأنها تفيد بكافة أشكال الصحة والحياة. وإلى لقاء قادم.